الخير عليكم حبيباتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير ومهنيات وفرحانات وسعيدات وكامل اموركم بخير. La vidéo تاع نهار اليوم كما راكم تشوفوا جبتها لكم، يعني التحضيرات الاخيرة وكامل وش وجدت وش حضرت رمضان الكريم. Alors البنات، directement نبداو في الموضوع parce que لو كان درت على هاد la vidéo حتخرج لي قريب ساعة ونص ومانيش حنكمل كامل هاد la vidéo، parce que علاه سرعتها لكم يعني سرعت لكم هاد la vidéo باش هكا ما تملوش منها، en même temps تدو بزاف نصائح، فائدات، تدو بزاف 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 افكار. كيما راكم تشوفوا هنا البنات، كان الزوج جاب لي دجاجه، وهذه الدجاجة يا البنات خرجت منها العجب. دوك قعدوا معايا خطوة بخطوه، راح تشوفوا كامل واش بدجاجه واش تقدري ديري. هنا البنات كيما راكم تشوفوا قلعت الافخاذ وحدهم. بالنسبة للافخاذ انا حنديزوسيهم كامل وراني حنديرهم افخاذ محشيه. كيما راكم تشوفوا هنايا نجو من طرف الفخذ الفوقاني، نجو نتبعوا غير العظم يا البنات، تقلعي كامل العظم، عفوا، تقلعي كامل اللحم من هذاك العظم، وقد ما تكملي العظام الاول تروحي للعظام الزوج وتبداي تقلعي شغل غير تقلعوا غير اللحم العظام كيما راكم تشوفوا هذه الطريقة. البنات سمحوا لي، الفيديو درت لكم مسرع parce que الفيديو قلت لكم بزاف بزاف طويلة وكان لازم عليا نحط لكم هاد la vidéo. كما راكم تشوفوا هنا البنات بديت نقلع كامل هذاك اللحم من هذاك العظم هكا. كيما راكم تشوفوا نحاولوا كيفاش نقلعوا كامل وغير بالعقل وغير من الفوق البنات، ما نوصلوش كامل يعني لتحت، باش هكا الفخذ تاعنا يقعد لنا كامل مكمول وما يقعدناش مثقب، parce que علاش حنحتاجوه وحنفارسيوه. كيما راكم تشوفوا هنا دربت كامل هذاك شوي هذيك اللحم تاعي دربته، voilà، باش من بعد كي نطيبو يدخلوا كامل الطياب. علاش نديروا هاد الطريقه؟ شوفوا، كاين وحده تخدم، كاين اللي ما يكونش عندها الوقت، كاين اللي ساكنة يعني في العائلات الكبيره. هاد التحضيرات يساعدوكم، يوفروا لكم الجيب و même temps يوفروا لكم الوقت. علاش حنا نديرو كيما هكا؟ كيما على بالكم حنا في رمضان الاسعار تترافع بزاف، الاسعار الدجاجة اللي تكون السعر تاعها دير 50 mille تولي 60 mille وهي طالعه. نبروفيتو نقلعو على طريقنا هادو صوالح، وكاين اللي تخدم، كاين اللي ما عندهاش الوقت، كاين اللي عندها الاولاد، هاد التحضيرات حيساعدوك بالبزاف. كيما راكم تشوفوا هنا البنات، قطعت كامل هذاك الفخاد تاعي وقلعت الربع تاع الصدر تاع الدجاج، كنت درت له la marinade تاعو، درت شوية تاع القصب، عفوا، تاع المعدنوس، ثوم مرحي، ودرت شوية les épices خاصة برك للدجاج والملح، هذا ما كان، parce que هذاك الكيري تاع الدجاج راه فيه كامل les épices تاع الدجاج. هنا واش نجيب في غرفيه نحط كامل الخيط تاعي. انا كان عندي هذا الخيط شوية رقيق، نتوما اذا عندكم هذاك الخيط الخشين spécialement تقدروا ديروه. انا هنا كان عندي هذا الخيط متين وشنو برك رقيق. نحطوا هذاك الدجاج تاعنا، نحطو قبل في الغرفيه الخيطان ومن بعد نحطو الفخاد تاعنا المحشيه، وكيما راكم تشوفوا نقعدوا نعقدوا فيه غير بشويه، ومن الاحسن تزيرو باش هكا من بعد كي طيبي الفخاد تاعك ما راهمش راح يتحلوا لك في المريقه تاعك. نجيو هنا تاني كيما راكم تشوفوا للفخاد الزوج، درتو بنفس الطريقة وشوفوا لي الشكل تاعو كيفاش خرج ما شاء الله. هنا البنات في نص صدار الزاوج واش درت؟ حكمت تاني اشيت كامل هذاك النص صدار تاع الدجاج، درت la marinade تاعو، درت شوية معدنوس، شوية ملح، شوية ثوم مرحي، شوية حرور، بابريكا اللي هي الفلفله حمراء، ودرت غير شوية الفلفله حمراء حارة، غير شوية على الراس تاع المغرف، هذا ما كان. نجو نحلوه كامل في papier alimentaire كيما راكم تشوفوا، وفارسيتو هنا انا بالفرomاج كيما راكم تشوفوا، ونجي نرولي هذا ال poulet تاعي كيما راكم تشوفوا. نديرو بهذه الطريقة باش كامل يتكمش لي ويغلاظ لي، وهذاك الفرomاج يقعد كامل للداخل ما يخرجش على برا. Voilà البنات، قلت لكم البنات هذه الطريقة بزاف سهلة واقتصاديه، توفر لك الوقت، توفر لك جيبك، وحتساعدك بزاف بزاف في رمضان، ما تضليش واقفة في رمضان. هنا انا البنات درت الرقبة وحدها، الجناح وحدهم، الصفة كيما شفتوني، صدر تاع الدجاج كنت déjà ça y est رحيتو، درت الربع في الداخل في هذوك الافخاذ والاخر درتو هنايا. بالنسبة للدجاج كنت déjà من قبل تاني كنت داسه وكنت خادمه تاني. نتوما انا عطيت لكم افكار هكا باش تدو تبروفيتو مادام مازال الحال ومازال ما وصلش يعني رمضان كريم. هنا البنات كيما راكم تشوفوا نجي ندخلو في congélateur directement، ونهار اللي نجي حنجبد directement يجيني ساهل وندخلو طول عندي في الكوكوطه ولا في الكاسرونه اللي حنطيب فيها. هنا البنات دوروا ال frigidaire. ال frigidaire كنت déjà نقيته من قبل، حكيتو رديتو ما شاء الله. جيت فوت عليه هنا غير هكا torchon microfibre، وجيت هنا نستف ونرتب كامل الثلاجة تاعي في هذو المنظمات عفوا، اللي قلت لكم البنات راهم يديروا غير 10,000 7,000، هذا ما كان حتعطيك واحد التنظيم للثلاجه تاعك بزاف هايل. وشوفوا انا عندي الثلاجة تاعي بزاف بزاف صغيرة ما ترفدش كامل. من نهار اللي استعملت هاد المنظمات صدقوني البنات ولا ترفد لي العجب، وحتى ال place يقعد لي. كيما راكم تشوفوا درت في المنظم هذا التحتاني. شوفوا هاد المنظمات كل وحده تشريها بها بالبلاح تاعها، mais نتيا اذا كي حابة زعما ما عندكش l'espace في الفريجيدير تقدري تبلاصي وحده في وحده، وحده في وحده، والفوق كاع ديري بلا واحد. بزاف pratique وبزاف عملية البنات، انا بزاف يعجبوني هاد المنظمات. alors البنات كيما شفتوا ترفد لا كلشي، كيما راكم شفتوني انا درت فيها طوماطيس حب، تقدروا ديروا فيها طرشي، عفوا تقدروا ديروا فيها القرعة، تقدروا ديروا فيها الفاكهة. انا هنا كيما راكم تشوفوا درت فيها الطوماطيس، درت فيها المعدنوس، وجيت هنا المنظمات صغار كيما راكم تشوفوا درت كانوا عندي غير 3 حبات تاع قرعه درتهم هنايا. ثاني درت هذاك البرقوق، البورصة تاع البرقوق شفتوها البنات، كنت هكاك شغل درتها على زوج ودخلتها تما وكانت رفدت لي وتبلعت لي كامل. هنا ثاني البنات كيما راكم تشوفوا هاد المنظمات ثاني يديروا 10,000 بزاف pratique ويساعدوكم، راهم partout. البارح انا كي هودت عندي جديدة لقيتهم يديروا 7,000، واحد الطابله هكا من تحتها كامل عند وين يبيعوا الماعن، والله لقيتهم غير ب7,000. voilà هنا البنات نجو للقرع وهذو صوالح كيما الخل، الماء الزهر، هذو صوالح درتهم تاني تما. بالنسبة لهاد المنظمات تاني هادو السليلات اللي بيجوا بالبلاح تاعهم تاني بزاف هايلين ويرفدوا لكم و pratique وما يدوش تاني ال place. كيما هنا البنات راني نرتب au même temps جاتني واحد الفكرة وتعلاش نبارطاجيهاش مع حبيباتي. شوفوا البنات بالنسبة للحبه تاع تشينا كي تشوفوها محلولة من تحت كيما شفتوا، يعني هذيك الحبة بزاف حلوة وحتى كي تحليها تلقيها حلوة، mais الحبة اللي ما تجيش محلولة من تحت حتلقيها قارصه وحامضه وتاع عصير، يعني فهمتوا البنات، اللي تجي مبلعه كامل ماشي محلولة من تحت تاع عصير يعني تعصريها، واللي تجي محلولة من تحت معناتها حتجيك حلوة بزاف تاكليها. هذه الفكرة كان طهنا جدي الله يرحمه، كي نحبوا زعما ناكلو تشينا ولا يقولنا بلا ما تخسروا الحبات، كي تشوفوها محلولة من تحت كلوها، ما تشوفوهاش محلولة من تحت خلونا نعصروها. هنا البنات كيما راكم تشوفوا درت directement جيت هنا للطوماطيس concentrée. هنا كانوا عندي زوج les boîtes هكا محطوطين، قلت علاش لا ما نفرغهمش هنا في هاد البوقال تاع الزاج. وكما على بالكم البوقال تاع الزاج بزاف يحافظ لنا على طماطم مصبره، اي حاجة يعني تحبي تصبريها ديريها في les بوقال تاع الزاج حتى تعطيك يعني تخلي لك الحاجة تاعك هذيك تقعد كيما راهي ما تخسرلكش. voilà البنات كيما راكم تشوفوا هاد المنظمات كنت شريتهم يعني بارخص الاثمان في الطوابل تاع مدينة جديدة، قلت لكم راهم غير هما بزاف pratiques يرفدوا لك يا البنات ولا غير يرفدوا العجب. ما كنتش كامل متوقعه بلي الفريجيدار تاعي هذاك صغير حيرفد لي كامل هادو المنظمات، ولا غير رفد لي وقعد لي ال place، وكنت حقراتو يعني للاسف كنت حقراتو. انا ديما نحقر الفريجيدار تاعي نقول هكا ما يرفد لي هو، شوفوا هو ما شاء الله كي شغل الحاجة اللي نحطها فيه تقعد بال15 يوم ما يصرى لها والو ما تخسرش ويبرد ما شاء الله. في هذا الصوالح يعني ما عندي حتى مشكل معاه، عندي مشكل معاه من صغير. mais هاد المرة كي شريت له منظمات كامل عجبني الحال وراه عاجبني يعني ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا هنا البنات نجي الخضرة تاعي القجر هذاك الدخلاني هذاك التحتاني كامل، كنت عندي كمية كبيرة تاع زروديه. هنا كيما راكم تشوفوا ما نقيتهاش خليتها بيها بالريسان تاعها، علاش؟ باش تحافظ لي وتقعد لي لمدة اطول. عندي تاني هذا الراس تاع الكرم تاني كنت امباليتو كيما شفتوا بلعتو كامل بسيلوفان، وكان تاني عندي الفول تاني درتو في بورصة ودرتو تاني فتحت في هذاك القجر، وكان كيما شفتوا الله يبارك رفد لي. كل شيء. و voilà البنات، هذوما المنظمات كان اللي شريتهم، كان اللي كانوا عندي من قبل. وشوفوا شحال رفدوا لي وشحال قعدوا لي، وزعما صراحة كاين بزاف صوالح مازال ما شريتهمش هكاك وعندي البلاص وين نديرهم. Alors البنات، شكون كيما انا تحب يعني هذا النوع من التنظيمات؟ شوفوا، ماشي حاجة واو، يعني بسيطة هكا، كما أي مرأة جزائرية على بساطتها، على تواضعها. هذه هي البنات، هذا هو المطبخ الجزائري، ما كان نكذبوا على رواحنا. أي مرأة جزائرية تدخلي عندها تلقاي عندها هذه البساطة وهذا التواضع. Les vidéos تاوعي البنات انا للبسيطات والمتواضعات، الجزائريات الحرات الفحلات. هذا هو البنات. Alors البنات، كيما راكم تشوفوا هنا، جيت نوري لكم بلي هادو المنظمات شحال يرفدوا وشحال يخلوا لكم البلاص، واي زعما اي وحده عندها فريجيدار صغير، ونقول لك كل شيء كل شيء كل شيء على هادو السلل المنظمات. والله الا هادو السلل يعطوكم التنظيم تاعكم. انا واحد الوقت كنت نقول ما يكفينيش، اللي راهم متابعيني في les vidéos تاعي على بالهم واش راني نهضر، parce que ال frigidaire تاعي ديما نلقى معاه مشكله، ما يرفدليش كل شيء. mais هاد المرة سبحان الله، عجيب العجيب العجيب، ولا رفد لي كل شيء وقعد لي l'espace. Voilà، قولوا نتوما البنات وين راكم واصلين في التحضيرات؟ كاين الاخوات قالوا لي مازال ما بدينا والو. نقول لكم يا البنات، واش راكم تستناو؟ رمضان باقي له يومين، يلا عولوا. تقدروا في نهار تقدروا ديروا كلشي البنات. انا هاد la vidéo في نهار درت كلشي، والله يا البنات ما راني نزيد عليكم، غير في نهار قدرت ندير كلشي. درت نهار برك للتنظيف، نظفت كامل، ونهار درتو للترتيب، يعني قعدت 3 jours ولا 4 jours في هذا. يعني كل حاجة انا شوفوا، كل حاجة درت لها نهار نخدمها وحدها. كيما هاد la vidéo البنات درتها spécialement غير للترتيب، وكانت عندي كمية كبيرة تاع طماطم نشاركها معكم دروك. هنا درت هذا la vidéo كيما راكم شفتوا فيه كامل في نهار واحد. قلت لكم البنات لو كان نطول لكم la vidéo هذه ماهيش حتخرج لكم ربع ساعه، وحتخرج لكم قريب ساعة ونص، يا ربي وقيله حتى 2 سوايع، parce que بزاف بزاف طويله. وكما راكم تشوفوا راني سرحت لكم في les vidéos. هنا قبل ما تفوتنا la vidéo كانت عندي كمية تاع الخبز درتها في ال micro-ondes، قد ما دارت لي شوية عاود جبتها خليتها غير شويه، عاود يبس لي كامل هذاك الخبز تاعي. اشيتو، درت شوية تاع ملح، شوية تاع فلفله حمراء، وشوية برك تاع الثوم، وشوية فلفله حارة. علاش نستعمل هادو في la chapelure؟ من بعد كي نبدا نقلي ولا ندير الدجاج هكا ولا اي حاجة حنستعملها في la chapelure، تعطيني هذيك الحموريه الشابه، la couleur الشابة هذيك ال dorée، ويعطينا goût شباب في هذاك الخبز تاعنا. ومن بعد كي نستعملو، علاش نديرو الملح فيها ونديرو هذا الثوم؟ من بعد كي ما يطرناش الخبز تاعنا، parce que كيما على بالكم الخبز يطرى يقعد، mais كي ديري له هادو صوالح ما يطراش، ما يقعدش طري. كي طيبيها وكامل تقعد فيها goût بزاف شابه. هنا البنات كيما راكم تشوفوا، directement درت لهذيك الطوماطيس، كانت عندي كمية كبيره، كمية القليلة دسيتها في الفريجيدار، والكميه الاخرى كامل كيما راكم تشوفوا غسلتها مليح مليح، قطعت لها كامل هذوك les chapeaux تاعها اللي منه ومنه، قطعتها على ثلاثه، كاين اللي قطعتها على زوج، ودرتها في الكوكوطه كيما راكم تشوفوا ودرتها طيب. هنايا قد ما طيب لي واحد 20 دقيقه، نص ساعة كامل، نجي هنا كيما راكم تشوفوا ناشيها. تقدري تديري ال bras mixeur، تقدري يعني باش حبيتي تاشيها اشيها. هنا البنات كيما راكم تشوفوا انا رحيتها كامل، وبعد غير رحيتها منا عاودت نفس الكوكوطه اللي طيبت فيها، عاودت رديت فيها هذاك الطوماطيس اللي رحيتها، ونعاود نحطها فوق النار تكون مهيله. البنات خلوها à petit feu وخلوها حتى تبدا تبقبق. شوفوا البنات كيف تقول بق بق وتبدا تطيك شغل طرش كيما هكا. هذيك البنات تما خلوها على الاقل 20 دقيقة حتى تكونسيلكم كامل هذيك الطوماطيس تاعكم، تولي طوماطيس concentrée وتولي كيما نتاع العلب. كيما راكم تشوفوا هنايا، انا هنا تشوفوا يدي حرقتني، نتوما بشوية عليكم، parce que شتو هذاك الماء تاعها شغل يولي يطير. ويأذيكم. هنا البنات بالنسبة les bocals تاع الزاج كنت غسلتهم مليح مليح، قلعت لهم كامل هذاك الكاغط تاعهم ودرتهم في القدرة قد ما يتعقموا لي كامل مليح مليح. علاش نستعملوا هذه الطريقة؟ باش الطوماطيس تاعنا ما تفسدلناش وما درناش هذيك الطبقة الفوقانيه. شتو من داك الطوماطيس تاعنا كي نخلوها في les boîtes تاعها طلقنا هذيك الطبقة اللي ماشي، قلت لكم البنات تطلق لكم هذيك الطبقة اللي ماشي مليحة وهكاك شغل تفسد لنا. mais كي ديروا هذه الطريقة تاع التعقيم حتديكم المدة اطول. تقدروا تستعملوها في الشوربه، في الحريره، في les sauces، في اي حاجة. انا استعملتها وقلت نستعملها غير هذوك 15 يوم الاولى ولا هذيك السمانه الاولى باش تساعدني تقلع ليا نقلعها شغل من طريقي. alors البنات هنا قولوا لي واش رايكم في التحضيرات، وراكم واصلين، واش راكم ديروا، وانتظروني البنات في الفيديو الجاي ان شاء الله حتكون جولة في مطبخي. وهنا البنات كما راكم تشوفوا حنودعكم toujours بهذه الامطار الرائعة الجميلة اللي تزهي الخاطر. وما بقى لي نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، تهلاو في رواحكم، رمضان كريم، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين لا مفقودين، وان شاء الله يا ربي يجيبونا بالصحة والهنا ونكونوا كامل مهنيات وفرحانات. وتهلاو في اعز الناس ليكم. بقى لي نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، تهلاو في رواحكم، مع السلامة.